السلام عليكم، مرحبا بكم شباب في هذا واحد الموضوع مهم بزاف، المظاهرات. جيل زاد، جيل زي. مزيان انسان يهضر على حقه، ماشي عيب، ولكن خاص تكونوا واعيين، ما خاصكمش ديروا الفوضى ويضحكوا علينا اعدائنا. راكم عارفين عندنا اعداء دايرين بينا، باغيين لينا الفوضى باش يتفرجوا فينا، حيت حاسديننا من التقدم اللي حققوا المغرب. شافوا المغرب كيتقدم من صناعات السيارات والتكنولوجيا وكثير من مسائل تقدم فيها المغرب وعنده المستقبل مزيان. ما خاصكمش تكونوا ضحية، راه الا بغيتي تطالب بحقك كاين وسائل مشروعة، اما ديروا الفوضى راه غادي تجيبوها في راسكم. القانون لا يحمي المغفلين، راه الا تعديتي على ممتلكات الغير راه غتعاقبوا قانونيا، تقدر توصل العقوبة حتى المؤبد. ايه، كونوا على بال ما تكونوش ضحية. اما الا تعديتي على رجل الامن فحال الا تعديتي على سلطة كاملة. ايه، كونوا على بال، وخاص تعرفوا ان هادوك اللي كيحرضوكم باش تخرجوا المظاهرات راهم اعداء الوطن. راه واخا كيهضروا معكم في الشاط بانهم من هاد الحي الفلاني، كيخدعوكم باش يدفعوكم الفوضى. راهم حافظين احياء المغرب كلها، وهم جالسين حدا البيسيات والهواتف، وهم كيحرضوا فيكم باش تخربوا البلاد وداكشي اللي باغين، باش المغرب يولي في حال سوريا والسودان، باش ما بقاش تلقى حتى داك الخبز تاكلو. نسأل الله السلامة. دابا الحكومة سمعات مطالبكم، دابا وقفوا احتجاجاتكم، بركة صوتكم وصل، بركة. غادي تجبدوا المصيبة وغادي تكرفصوا وتكرفصوا والدينكم.